صدقت. معليش راح يجي نار وانت هزم راح تخلصها غالية يا زين. يا خالتي كيفاش نصبر؟ نصبر على واحد ما نحبوش؟ انت على بالك مليح على الزوج بعلي، لو كان علي ماشي ولد الحاج ما نقبلش به. يا رب يا رب فكر وقوي على العدية يا رب. تخصيني الدورة ما نعرفش يعني غير نسندر واكس دن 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 ما عليش. شفت العياني واللي غرمها بضاني وقهرني وبكاني الولف كيف ساهل والفرق قدرت عنه الولف كيف ساهل والفرق قدرت عنه ولا ضمت تنساني وتنسى وكري وحساني وتعودي وغرب براني يستهل لي عشق في القلوب اللي ما يحنو يستهل لي عشق في القلوب اللي ما يحنو با با الله يبارك كتشوف انا ما قلتيليش بلي تعرفي تغني من بكري نغني زينب كي تربت انت عبارك عمرك ولا سمعتني والله غير وقيلا لا عزك وقيلا انتي كل المهرجانات تبدي تغني جوية مش ما تدخلينا شوي صغار شخصين انتم خاطر والله الحاج كتني راي كنت كما والو الحاج انا سملاحي لعبة بركة انا سملاحي زمك ترجع للحب شوية انت يا تحكي عليك موجود بنتي بحيطة لنا بك يا مزوج بك مالك تشمكلتي لدراك Thank you.
علاش ما هربتش؟ ما عاودش وليت باش نهرب الحاجة. لا غالب الشي اللي صرا من فوق يدي تحتمت عليا. كي تحتمت عليك ولد عليك ربي، علاش ما جيتش خبرتني؟ كون قلت لك واش دير. سامحني الحاج لا خالق، انت بابا اللي كبرتني وربيتني، وهو بابا اللي جابني للدنيا، ما قدرتش نضره. قدرت تضر، بصح ضريت الراجل اللي كبرك، دارك واحد من ولاده. شفاه وانت صغير، عرفتو زكرمية كانت تجري موراك بالمطرك، جيت تخبى ورا ظهري. الظهر اللي خنت ويا سعيد سنين وسنين، سامحني الحاج، وش راح نحكي لك؟ أبالي قد ما نحكي لك ما راحش تسامح، حتى هو ما راحش ينسى. المشاكل هذه باش تصفى لازم تحلوا المشكلة على الأرض اللي بيناتكم. الأرض مش ليها سعيد، انت على بالك مليح بالأرض تاعو، وعلى بالك على بال حالك، حتى هو تظلم. هذاك ما راهو برقية وما راهو بالأرض. الأرض ما هي ليه، ما هي ليا. حبيت تقول لخالتي أم الخير؟ ما هي تاع خالتك أم الخير؟ أنا تعبان. الأرض هذه أنا كتبتها باسم أم الخير على جال زوج أسباب. السبة الأولى الدية تاع سبتي خوها اللي قتلو جلول، والسبة الثانية نبقى محافظ على الأمانة حتى نبان مولاها. شكون مولاها؟ الأرض هذه زمان جمعوا عليها كبار الدوار ثلاث الغالي، من بعد ما شكلها مجلول فهمهم باللي أنا ظلمتهم، طلبوا مني نرجع بالسومة اللي بحالي. أنا قبلت بصح بشرط يدور عليها شباك باش الناس تتحنى من همه ومن مشاكله. يا أخي أيام أيام جاوني ولاد الحلال قالوا لي الأرض ما يسالش فيها وحده، يسال مع أخوها اللي قتلوا وولدها وحده. على غالب ناس الدوار واحد ما حب يشهد معايا، بقيت أنا بين نارين، نار السبتي اللي تقتل على جال الأرض، ونار التيجان اللي تقتل على جال الرقية. خلطت أنا كي درت كيما هكذا؟ لا لا حاشا الحاج، انت طول عمرك قلبك أبيض وتحب الخير للناس وتعاون كل واحد، بصح إلا عمي تيجاني مات، الأرض هذه شكون مولاها؟ حمد ولد عمك. عطيتها ياكل؟ كلا وشبع، راح يركض. صحيح صاحبي، نتكلى عليك. ايوا كي تكلى عليا، الحكايه هذه لوين ترى رايح؟ راني نخمم. شوف احمد، انا صح مانيش مثل الغالي،
بصح عمري في حياتي اللي سمعت على كبيرهم حاجة ماشي مليحة. كاش اللي يقدر يهضر عليه؟ الناس قاعد تخافه. كاش اللي خاف منه؟ الناس تهضر. لو كان جات في حاجة ماشي مليحة وكرهنا سمعناها. على القصة تاع با كرابينت لك يا أحمد، أنا ما نقدرش نحكم على بنادم ما سمعتش منه، وزيدك تعرفني راجل وفحل، وخدام البوندية هذه اللي راك تدير فيها أنا ما تساعدنيش. لو بغيت تخطفو خطفو وحدك. صدق الخير ما كان والو. تاعش بوندية؟ تاعش خطيف راك تهضر عليه؟ هي أنا على الشيطان. تعرفني أنا طول حياتي عمري ولا خونت نخدم بحرقي. الحكاية قاع عندي يومي ثلاث أيام، راني هضرت مع عمي ورانا نخموش نديرو. زيك تهضر على عمك اللي انا جامي اللي ارتحت له. زيد لك باين فكرك باللي هو اللي خلى امك في نص الطريق. عندي غير هو، اش ندير؟ نزيد نشك فيه؟ بتوسوسني صادق؟ استغفر الله يا تا والله غالب عليه. إنسان خواف، كل شي ما داره داك الحاج. الحاكم كيكون ظالم صعيبة، مانيش عارف شرح يحوز منه، مانيش عارف قاله راه جايبها مورانا. شوف أحمد، أنا الحكاية اللي راهي مطولة، نرفض قشي ونروح، خليها لك وقعد فيها وحدك. لا تماكش مليح صادق، قال الشيطان العشاء أدنت نصلي ومن بعد نحضروا عليها. استغفر الله، راح نطلع عليه إلى القدولة لهم بعد سهل.
هذه هي القصة يا ولدي، وأنا خبيت عليك هذو سنين. خلاص بعد اللي شفتو عرفت مليح جلول وش يقدر يدير. حتى بانا غلط غلطة كبيرة، كان خبرتكم تصغير ما صارش اللي صلاة ورحت لعنده. هذا ما تكون شوفه، هذا الشيء كامل صار بسببي أنا. خلاص راح ندير كلش غير باش تسامحني. سامحك شكون ما يقدرش يسامح ولده؟ سعيد انت ولدي اللي ربيت، كيف ما سامحكش؟ دير في بالك الحجية خط احمر، واذا كان نيتك صافية وقاصدني تدخل من الباب، ما تدخلش على الثقة كالسراق. النية كانت هكا من الأول حاج، بس الله أعلم. خلاص دوك ندير كلش غير باش تسامحني. استنى ساعة، نعرف نيتك مليح، ومن بعد نقول لك واش راح ندير. لويزا كيفاش راكي تحسي بيه راح نضربك؟ يا ضو يا خويتي، بعد هاد السنين هادو كان، بعد ما نهز ولدي يروح حقتك خسارة بين ليلة ونهار. باش نقولك خويتي الحمد لله اللي راكي لاباس غير ملي كنتي. ولدي هذا يطو يا ولدي. علاش؟ الحمد لله عندك أمير حزية، وربي يطول في عمرك ان شاء الله، تفرحي بولادهم ولاد ولادهم ان شاء الله. خلاص خويا خلاص، استغفري مولاك مكتوب ربي. إن شاء الله ما يكون غير الخير. إن شاء الله يا جماعة إن شاء الله. وما تديريش على هادي تاني، والله يهدر برك. يا ربي الله وقتها يخلصوا هاد المشاكل يا ربي وقتها. زينة شوفي تراك اش معيط هذاك الطفل. زينة كل دقيقة تليفون تليفون، ما راهوش محوس علينا. كوليها خير كوليها، واش قالت لك المخلوقة؟ سقساتك برك على كاش خبر على ولدها كبدتها، واش قتلاتك؟ شوفي شوفي يا أم الخير الحنانة، من سقسي على الطفل تقولي واحد يقرص فيها، واش بيك انت؟ بسم الله. خاطي في الطون، نهار كامل حنا كيف كيف، كون هو يعيط لي، أنا جيت قلت لك. معليش يا زينة. نهار تجيبي الولاد نهار هذاك تفكريني. وين راهم الولاد؟ ربي يهديك حتى انت. لا حول ولا قوة إلا بالله. أوه أنا نروح لبيتي. ولا نقول لكم حاجة، أنا نقعد خير تانيك تقولوا ما لبلها بحتى بواحد. خلي بركي خلي Thank you.
فيك بالمومين هذا؟ واش نقول لك الحاج واش نقول لك؟ هو واش كاين؟ لويزا لويزا مسكينة والله راهي في الحالة. واش بيها؟ صح نقول لك الحاج الدارة لويزا كانت بالكلش وما كانتش على بالها بصح بصح واش؟ ربي يعاودك خير يا خويا راح لها الصغير قولها يا الحاج قولها ما تخليهاش في قلبك على بالي واش راك تخمم درك هي راك تقول لويزا كبرت وما بقى لها الجهد على الظناهيه والولاد قول بلي راك تخمم تجيب الرابعه ديرها يا الحاج وشفي فيا العديان شفي فيا اللي يسوى واللي ما يسواش شنو هي الحضره وشنو هي الرابعه وشكون اللي يشفى فيك ام الخير شكون من غيرها لك ربي مشي اللي كان جايه على بالها بلي لو كان جبت هذاك الطفل كان يقربك مني اكثر واكثر نسيك في الدنيا باللي فيها على بالها بلي تولي الكلمه كلمتي لا لا ديري عقلك في راسك تاع الدار كامل مشطرين عليك ويبكيو يهديك ربي خلينا من هذا الهضره هي الحاج عمري ولا ظنيت بعد هذا العمر يجيني هذا الطفل حسيت ملي كان فوق صدري وراح لي هكذاك ما قدرتش نصبر على الحاج ولا ما قدرت نصبر عليه كان غير مت معاه بعيد الشر بعيد الشر لويزا غير هذه اللي ما تصراش واللي داتك لما نتخليها وانا الحاج اللي ما نتخليه صح هذا الطفل لو كان جا كان يبدل لي حياتي يا الحاج والله كان يدخل الفرحة لهذا الدار بها حياتك حمدي ربي بركة في أمير وحيزية وانت مازلتي صغيرة ومازلتي على ديدانك تحبي تجيبي له ولا تجيبي شمول حكمك حمدي ربي حمدي ربي على واش عطاك وحركي يغيبوا عليك الحمد لله اللي راكي بخير الحمد لله اللي راكي بخير الحمد لله يا ربي الحمد لله الحمد لله مشي قلتي بيك دراهم ما بيكش هو ولا حتى ندبي عليها كطول حياتك واش انت بكا ما نقدرش نبكيها بعد الشي اللي صرا فيا ودرتهولي ما تهدريش هكدا سارة على بالك بلي انا وبابك نحبوك بزاف ودموعك راهم غاليين اه وليت بنتكم انا دوكا وليتو تحبوني من وقت اشتي لبيتي تسامي مع جلول حتى جابكم الطمع قلتوا لي تفليد ضحيتي بيا انا الاولى تقولي لي نحبك راح تقعدي تهضري في هاد الهضره طول حياتك حتى تموتي يا رقيه حتى تموتي وانتي تسمعي فيها بسبتكم خسرت الراجل اللي حبني من قلبه وقابل الدنيا وما فيها على جالي لو كان مشي جلول ما تعرفي سلم تسمعي به
صح بابك تاع صلاحو بصح يقعد بابك وغير هو اللي حيجيب لك حقك وحق هذاك خوك البهلول. خويا ماشي بهلول، خويا يعرف صلاحو. صح سعيد تربيتيه بصح هو قال صاب فاميليا خافت عليه. انا ما ربيتونيني في صغري وخفت عليا في كبري. ظاهر مليحه هادي راكي تدافعي عليهم دوكا فاميلتك. نسيتك عاوش دارو فيك نوم بعد كتكتب على روحك رقية وانا قليل اللي درتو فيهم. شوفي غير روزا قاعوش دارو فيها بس قدرت تكسبهم بالواحد وخلتهم يحبوها كامل. هي كانت عندها سوسة تغرقر لها في راسها تزمم لها في عقلها بس قابكم صغري ضاع. كي كبرت طلقتوني من الراجل اللي حبيته وحبني. كانت حاجة واحدة صحيحة في حياتي وحرمتوني منها. صح من اليوم تخرجوني من اللعب تاعكم. وين الفرحة؟ نعيش نكمل نعيش بلا بيكم. قلتي ونحت روحي نحتهمي في الزنق. الزنق ومشي انتوما يا سارة. يا بنتي ولي لعقلك حبيل كاني قاعدة هنا يا برضيتي نشوف وجه وصبح وحشية. هاني قاعدة هنا على جالك يا بنتي على جالك انتي. ما لازمش تخرجي من هذيك راح تجي بحقك. ضيع لي حياتي وضيع لك حياتك. حبيلك راح تروحي وتخلي له كل شيء هكذا بالسهل موراك. راح يحوس عليك راح يجبد الدهب ويولي لحياته وينساك. ما لازمش تخرجي منا بلا ما تدي حقك فهمتي؟ مال الدنيا ما يعوضولي السلة. يا سارة انسى الحكاية تسلم هذا يلو كانت روحي ترقعي له ما راحش يستعرف بيك. خلاص لازم تخمي في روحك دوك. لازم تخمي غير في حاجة واحدة كيفاش تعوضي اللي خسرتي. خير نوضي. كاش ما نجيب لك كنتي بيت هنا ونخليك وحدك. قولي لي كاش ما نجيب لك كاش ما خصك. قولي لأخويتي بغيتك غير تروحي ترتاحي في بيتك. وراي الراحة يا لويزا وانتي في هذه الحالة وراي. إن شاء الله صبحتي خير من بارح. الحمد لله مرحبا نقول الحمد لله. الحمد لله الحمد لله يا ربي. أما لأنا نوض روح نقول لهم يوجدوا لك القهوة وثاني الضاوية تجي تشوف كش متلبسي. اسمعي لويزا يعيشك
عندك تركبي راسك، نعرفك تبغي التزواق، وحتى ولو كانت جنازة تحبي تبندري وجهك. ها؟ وصبري، وعندك تلوحي الماء على روحك يضربك الهواء، لازم حتى تريحي وحنا ندوك الحمام. والعشية إن شاء الله سليمان راح يجي ويطمننا عليك. ها؟ إن شاء الله إن شاء الله خويتي. حقا الأولاد راني ما خبرتهمش يا لويزة. الطفلة راهم يقولوا راهي مريضة، خلي حتى نعرفوا وش عندها ومن بعد نخبروه. هاي مال خير. كان عندي أختي والله ما نلقاها راكدة قدامي هذيك الركضة. ما تقوليش هكذا يا لويزة، قلب مهبولة نخليك وحدك. مال خير. انتي لسانك طويل صح، تبغي تدخلي روحك في كل حاجة. بصح والله مين داك نحسك أمه مش ضرتي. يا لويزة جبتكم صغار لهذا الدار وكبرتوا قدام عينيا. انتي صح والله، خطرت لا نشوفك كي مرة بنتي. يا صح لسانك مشرك لوذنيك. بصح والله لا قلبك حنين يا لويزة، ربي يخفف عليك إن شاء الله. صباح الخير. يلاه يا ربي يلاه. تي نظرك أنا مسالي النوم ولا صح؟ صح صح هزيلة، حقلتني واحدة الخلعة في الأول بس سبحان الله كواشت نشوفكم الكل حتى وشوف لويزة مسكينة ولا على غضبني. هاي ما قلت انا فرمي على ولوة، هيا فكرت واش كان يدير سليمان ودرت لها. الحمد لله يا ربي خرجت هكا ولا اكثر. الحمد لله يا ربي. مسكينة غاضتني. ايه ايه. هادو ما المحاسب على هدية. حزية ما تقوليش المريض تاعي ما كلاش. المريض تاعك بالليل ونهار ظهر ما يحبش المحاجب. يا الله يذكر فيك. نقول لك حاجة، من أول فوق لي زيد يديلي والماكلة يقول له حيزي وجدها لك، هكذا نشوف شحال يصبر بالجوع. والله غير لا حيزي تبان لي حالتك والله بزاف صعيبة. إيه وش بها حالتي؟ حتي تاني جرجرتي طفل من وراك، هكا قبلتي معها قبلتي بها من الدار الأول. ها؟ كراهو معاك دروك. ضويا شحال نقعد نعاود؟ ما نحبش الهادي غير ضني برك هذا ما كان. يعني كلمة الحق توقرب، ديكي طلبتي منه سماح، بصح هو ما نعرف واش صرالو، خليه في حاله، يدور يدور يولي لك ويولي يهضر معاك ويسامحك. قلبو كحل من جهتي، ما راحش يسامحني. هذا كامل بسبة سعيد. قعدي انت يا مسحية سبا في هذا وهذا، سعيد يحمل عليه، ما لقاها من جهة بوي ولا من جهة دار الحاج. كان هكا يواجه، يحكي، كيما دار الهادي، ما خلاه ما بقى باش يتزوج بيا. وسعيد من الضربة الأولى سمح فيا، خواف خواف. ها طفل عطاهم طريحة تاع كلاب وهرب الطفلة وجابها للدار وسمح في بوه وضربوه ومال بوه وما شافش كامل من وراه وتقولي خواف. الله يهديك حزيان. بعد واش يا ضويا؟ بعد ما بهدلني قدام بابا وخويا فكرتيني، دوك نوجد له ماكلة وديها له للحبس. هيا مالا هذوما نعطيهم حس حبهم صافحين بونا بيتي. بصحتك بصحتك. سلمك. ما يستاهلوش. انا استاهل.